الحمد لله الذي جعل الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وفضل زمانا على زمان كما فضل مكانا على مكان وإنسانا على إنسان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ضد له ولا ند له ولا مثل له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا الذي أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم وقال النبي عليه الصلاة والسلام لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم
ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على روح محمد في الأرواح وعلى جسد محمد في الأجساد وعلى قلب محمد في القلوب وعلى قبر محمد في القبور. بذكر شهر چبینی در خروش است بله دانا دری معنا کے گوش است نہ بلبل برغلش تسبیح خانست کہ ہر کار بتسبیحش زبانست ذکر حق آمد غذائی روح را مرحم آمد ای دل مجروح را. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اعمال سے بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی اعمال سے بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاک فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری یہ خاک فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری. اخلاص کی اعمال یہ جنت کے ہمراہ اخلاص کے اعمال یہ جنات کے ہمراہ پرہیز کی مقاصد ہے جو تقوی سے حاصل ماند پرہیز کے مقاصد ہے جو تقوی سے حاصل ماند. بغیر جو اعمال ہو اخلاص و تقوی بغیر جو اعمال ہو اخلاص و تقوی برباد تیرے زندگی اے ہوش نظر ماند برباد تیرے زندگی اے ہوش نظر ماند. علم رائع زازو کردن بے حساب خلق را دادن جواب ما ثواب حق ندارد دوست خلق زار را نیست ای خصلت کے دیندار را.